السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. النهاردة هنتكلم عن موضوع كده. هنعمل اختبار سرعة كده بين الموبايلين سامسونج جالاكسي A71 وسامسونج A51. هنبدأ الأول نطفي الجهازين ونختبر الجهازين كده في الإيقاف. نطفي ده الأول. ثانية واحدة. تمام، احنا كده الجهازين مطفيين قدامنا اهوت. هنبدأ بقى نعمل تشغيل للجهازين في وقت واحد ان شاء الله، ونشوف مين فيهم اسرع في الفتح. هندوس مع بعض كده. خلاص كده الاتنين الشعرين ظهروا. هنشوف مين فيهم اللي هيفتح اسرع من التاني او هيبدأ قبل التاني. واضح ان السامسونج A71 اسرع، يعني حاجة بسيطة كده من ال A51. تمام كده ال A71 فتح قبل ال A51. ده بالنسبة لتشغيل الجهاز عموما يعني. طبعا هنبقى نعمل اختبار طبعا في الاداء بتاعه بقى، فتح التطبيقات والاداء العام بتاعه، ولكن انا حبيت اعمل اختبار سريع كده في يعني الاغلاق والفتح بتاع الجهاز. وده كان الفيديو بتاعنا بتاع النهارده، ويعني اتمنى يكون ان شاء الله عجبكم. شكرا ليكم، نتقابل مع فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.